رايك؟ هذه حقي أنا؟ إيش دعوة هدى يعني؟ أنت ما تحبيني ولا شوية؟ أحبك أكثر من نفسك. هذه تتزوجي لي. صدقين عاد ما حد يحبك كذا. شو اللي خلى محمد يطالع غيرك يا شاهر؟ وجايز العيب فيني؟ حلفي لو شنو يصير بيننا عمرك ما تخليني. كل عام وانت الحب. شرف وين؟ ترى رفع عليه قضية طلاق. كلها انت اللي حركتها. خلها قلعتها يذهب هالحال وارده بعد. الحين شلون قشت ولدك هذا تطلعين برا البيت؟ شاهر كلام على قدك فاهم ولا لا؟ مديدك شوف ما دخلت اضيع وقتي مع واحدة اللي هي راضي تسمع الا نفسك غصبا عنك راح اطلق وراح تشوف من وجهك. احنا لا عندنا فلوس ولا عندنا اهل، شو تبي نعرف؟ ماي فلوس قلبك اسود وسخه من داخل. طلعت ما تحب الا الفلوس ومصلحتك وبس. عمرك ما تمديدك على مره ثانيه فهمت؟ من هذا اللي شغله معاك.